السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ شخباركم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال الرز تقريبا بحال البرياني، وحدوك اللي كيطيبوا الهنود. تيجي غزال ما شاء الله فن. درت هنايا البصله، قرطتها طويله مشنفه، زدت معاها وريقات ديال سيدنا موسى وشي 3 الحبات ديال القرنفل ولا 4 وشي 6 الحبات ولا هذا ديال الحلبه. المهم ديروا نتوما على حسب الذوق. الا بنادم كتعجبو الحلوه يدير شويه ديال الحلبه بزايد. المهم هي كتجي بحال داك الكاري. هنايا غنديرها تقلى مزيان. ها هي تقلات، تبدل اللون ديالها. نتوما كتشوفوا داك الحلبه طلقات وداك القرنفل وريقه سيدنا موسى. المهم هنايا ها هي تقلات. انا غنزيد عليها زلافه ديال الرز عامره وربع، زلافه وربع. المهم هنايا راه غيتقلى مزيان حتى هذا الرز. المهم تيتبدل ليه اللون. نتوما دابا غتشوفوه ابيض، غيتقلى في داك الزويته اللي درت. نص كاس ديال الزيت درتها هي الاولى. المهم بقاو بشي سباتويلا كتقلبوا فيه حتى تشوفوه بدا كيتحمر شويه، باش ملي كيطيب كيجي مفرك، كيجي زوين. هنايا زدت معكم لاصوص درت فيها معلقه ديال لاصوص الحك، وشويه سكينجبير، شويه ديال الخرقوم، واحد 2 فصوص ديال الثومه، الملحه وشويه ديال الزيت، نص كاس ديال الزيت. المهم حتى غيتقلى داكشي مزيان. اللي بغى يحك الثومه يحكها، واللي عنده بودر يديرها، اللي عنده بودر ديال البصله يدير حتى هي شي معلقه. المهم انايا هنايا كيبغيو ليا الوليدات غير هاد لاصوص، ما كيجيش فيها البصله، ما كيبغيوش فيها البصله ديجا درتها درتها مع الرز مقليه. انا هنا زدت الدجاج، اللي بغى يزيد شويه ديال الكفته، اللي بغى يزيد شويه ديال كتجي هاد الرز هذا كيجي حتى بالحوت مقلي. اللي عنده شويه د الحوت الابيض كتجي روعه فنه. المهم هنايا انا نزيدها واحد المزيودات. ها هي بدات كتشرب شويه، كيشرب هاد الدجاج هذا. المهم هنايا صافي راه طاب الرز. هانتوما غتشوفوا حبه حدا اختها ما كيجيش معجن نهائيا. هاد الطريقه كتجي زوينه، غير جربوها البنات والله الا كتجي فنه. صافي لاصوص ديالنا طاب، الدجاج طاب. اللي كيبغي يدير بشي الكفته يدير، اللي كيبغي هذا يعني الفخيضات، اللي كيبغي الجنيوحات، يعني كل واحد وشنو كيبغي. المهم هنايا راه كلشي طاب وكلشي وجد. انا غندوز معاكم التقديم. غنحط واحد الطبيصيل حدايا وغنبدا نفرج داك الرز. درت واحد شويه ديال المعدنوس فيه، وها التقديم ديالي البسيط بالصحه والراحه، وكنتمنى يعجبكم. متنساوش لايك وفولو.